هندلت ليه كده. الرجل الاولانيه دي ده مدخل ال 12، والاخيره ديت الارضي. الصف ده كله 5 فولت، والرجل التالتة دي من هنا 5 فولت. هم دول اهم حاجه في الاي سي ده. الاي سي ده بياخد ال 12 بيطلعها 5 لاكتر من مكان. فاحنا هنعمله دلوقتي حركه كده، هنجيبه كارتة ستيب داون عاديه خالص، اللي هي الكارتة دي مكتوب عليها الجهود اللي بتاعتها. فانت بتيجي على اول واحده دي تعمل شورت عليها، يبقى انت كده خرجت 5 فولت من هنا. تمام. وهقول لك انا بقى نعمله ايه دلوقتي بالخمسة فولت دي. هنمسك رجلين الارضي دول بتوع الدخل، والارضي بتاعت الخارج.